السلام عليكم، شلونكم متابعينا؟ شخباركم؟ اليوم رجعنا وياكم نسوي فستان طفلة عمر 5 سنين 6، يعني يلبس. هسه اني هاي من هنا حددت التنورة، خذتها من هنا. عندي هاي قطعة قماش طبقتها مثلث، سويتها. هذا هسه من هنا ذن اثنين مطبوقات وذن اثنين، يعني سويتها مثلث 4. هاي من هنا. هسه ابدي اقيسن من هنا، من هنا من النص. خليتها اني هنا التنورة اريد اسويها طولها 60. هاي من هنا 60، وهذا حددته هنا بالطباشير ومن هنا حددته. هسه راح ابدي اقصر. هاي بنات من هنا هسه طلعت عندي من هنا 28. انت بكيفك، انا بعدين ويا البدن من اقيسها اشوفه ابدي اخذ من عندها واسوي بيها من هنا كسرات. هسه راح ابدي اقصن من هنا، راح افصل التنوره. هاي هسه قصيت التنوره، هاي كملت من عندها. هسه راح اجي اطلع البدن. هسه من هنا راح اخذ البدن، شوفوا هذا البدن راح اقيسه اشوفه شقد. هسه اطبقه 4. هاي من هنا شقد ناخذه؟ راح اخذه 14. هاي من هنا 14، ومن هنا شقد اخذ الطول مالته؟ راح اخذه 26. هاي هسه هنا راح ابدي احدده، راح اطبقه عدل واقصه وياكم. هاي هسه بنات، هسه هنا راح نفصل البدن. هذا البدن انا طبقته، هاي مثل ما تشوفونه واضح قدامكم. هاي طبقت الوصلة 4 طبقات. هسه هنا عندي شقد قست فتحة الرقبة من هنا 3 سنتم، 3، ونزل من هنا نزلت الكتف 2 سنتم. عندي من هنا شقد اخذتها؟ اخذت عرض الكتف من هنا، اخذته العرض مالته 15، 15 اخذته من هنا. من هنا النزال، هذا النزال من هنا النزال اخذته 14، هاي النزلة مالت الابط. ومن هنا العرض مالته اخذته شقد من هنا؟ اخذته 21 من هنا. والارتفاع مالته اخذته من هنا اخذته 27، راح يروح من عنده خياط يصفى 25. هسه راح ابدي اقصه. هاي من هنا هسه راح ابدي بالحفرة مالت الرقبة من هنا. هاي قدامكم، هاي قصيتها. راح ابدي بالنزلة مالت الكتف 2 سنتي. هاي من هنا راح انزل من هنا. هاي هنا أنا مطيتها شوية تقويسة هنا. هذا الخط مأشرة عليه من هنا، من هنا. هاي من هنا ما أخليها خط عدل. إيش راح آخذ من عندها؟ راح آخذ من عندها 2 سنتي. هاي من هنا 2، أخليه خط مائل. راح أبدي بيه من هنا. واصعد بيه. هاي 2 خط مائل، أقصه من هنا انهيها بصفر حتى ما تصير عندي. هاي من هنا. هاي التنورة مالتنا فصلناها، قلت لكم راح نسوي بيها من هنا الكسرات. هاي من هنا كسرات راح نسويها. هذا من هنا، هاي كسرات هنا. هسه راح نخيطه ونرجع وياكم نشوفه. وهاي بنات عندي من حافة القماش، يعني من الحاشية، قستها شقد من هنا؟ قستها 9 سنتيم. هاي بنات على طول القماش اخذتها على مود اسويها بالصدر كشكش. هذا من هنا لان هي البنية تريد علاق، يعني ما تريد بيردان، راح اسوي لكم هذا. وهسه راح اروح نخيطه. هاي هسه بعد ما كويت للاسع، هسه راح ابدي احفر حفرة الصدر. هاي هسه حفرتها حفرة الصدر ورتبتها. هسه حدده هذا من هنا. هسه اشوفه هذا من هنا ايش قد النزال مالته. هاي من هنا 13، ومن هنا من هنا 17. هسه راح ابدي اغلف واخيط. هاي هسه طبقتها، راح ابدي اخيط. هاي هسه خليله من هنا الدانتين على مود يكمل. هسه ايش راح اسوي؟ راح اطبق البدن الورا على التنوره حتى اكمل. بنات انا سويته هذا، كسرته، خليت الابره هنا بالقدم وكسرت هذا القماش، سويت بيه كسرات. هسه راح ابدي اخيطه على البدن الورا. هسه راح ابدي هنا أنا عندي شوية زيادة، هاي من هنا راح اقصها لان انا قصته. دزت لي ثوب ماتبتها وخذت القياسات علي، وهسه هاي من هنا هذا الهم زايد راح اقصه، راح ابدي اقص الزايد. ومن هنا ايش قد طلع عندي؟ ماكو شي تقريبا اصبع. هذا من هنا. هسه ايش راح اسوي؟ اطبقه من هنا واشوف القصه بالزاويه. هسه ايش راح اسوي؟ راح افتح من هنا فتحه صغيرونه على مود اخلي بيها دقمه. هاي من هنا هسه راح اضرب خياط بعد واحد على مود يثبت عندي. هسه ايش راح اسوي؟ راح اطبقه هنا، راح اطبقه. لا نسيت، خلي اغلف مالت الظهر حتى اطبقه قدام. هسه غلفت الظهر، هسه راح اطبق. هسه بدي اسوي الصفحة الثانية، لما احطهن هاي المقدم الامام راح اخليها على الظهر، هاي التغليفة مالتها. راح ابدي اخيط. راح نقلبيها هيك راح تصير هاي التغليفة منها، هاي منها. هسه ايش راح اسوي؟ راح اخيطها. الزايد. هذا شكله شلون صار من هنا. هسه خيطته، راح اطبق صفحة واحدة على مود احط الدانتيل يعني مثل الكشكش يصير بالردان. هسه راح انزل بيه لجوا الطبق. راح اخيط له هذا الدانتيل، هو من نبي من القماش، راح اخيطه. راح ابدي بيه من هنا وافره على فرة الصدر مالت الثوب من هنا وانزل بيه هيك. بس راح اثبته وارجع. هسه هذا الكشكش راح اخلي له شريط، هذا الشريط الحافة على مود اطبقه. حتى اطبقه عليه. شوية خياطة يطوش لأن كشكشته اني. هاي هسه هنا راح اكمل واجي اطبقه. هاي هيجي اطبقه واخيطه حتى ما يتشرشب عندي. بنات هذا الشريط الشيفون وحاشيته ما الشرشب، حتى لو بقت ما الشرشب. شوف شلون صار عندي هذا. هسه راح اجي ابدي اخيطه. مو هكذا نسوي. يلا تعالي. صغري.